الواد بتاعك كان هنا. منى بتقولي انه كان هيموت نفسه عشانك. عارفة انا لما بقعد لوحدي بقول لنفسي انت فيكي ايه زيادة عن الستات اللي عرفتهم؟ ايوه هو ده الشراسة والتمرد، وعينيكي فيها حاجة غريبة بتحركني من جوه. انا بكرهك وانا بحبك، وكل ما بتكرهيني بحبك اكتر واكتر، وببقى عايزك اكتر واكتر. وانت ما عندكش احساس يا اخي؟ ايه ده؟ احساس؟ الاحساس والمشاعر دول بيضحكوا بيهم على الصغيرين اللي زيك، لكن الكبار بقى بيبقوا عايزين حاجات تانية كتير قوي. وماله؟ ماشي. قولي لي بقى ايه اخبار مراد الصغير؟ اكيد بيتشقى زي ابوه. تعبك؟ بص بقى، انت لو ما خرجتنيش من هنا انا هموت نفسي. وليه؟ تموتي نفسك ليه؟ هو البرنس بس يشرف، وانا اللي هعمل ده بنفسي. طب ايه رايك بقى؟ انا هنزله. والله؟ طب وريني كده هتنزليه ازاي؟ طيب انا عارفه ان انت ما بتحبنيش، واني زي غيري، زي كل النسوان اللي انت عرفتها. انت مش عايز العيل؟ انا اوعدك اني هخلفه واجيبه لحد عندك. خده وتربيه، اعمل اللي انت عايزه. انا مش عايزه منك غير حاجه واحده بس، اما عاوز اشوفه تخليني اشوفه بالطريقه اللي انت عايزها في الوقت اللي انت عايزه. ايه رايك؟ انا مش هسيبك. عارفه ليه؟ عشان ببقى سعيد قوي وانت بتتعذبي قدامي. وحش انا قوي. ها وحش وسادي وما عنديش قلب. اخص عليا اخص. بس عارفه بقى، الواد بتاعك ده انا مش هرحمه، هخليه يكره اليوم اللي اتولد فيه. عارفة هعمل فيه ايه؟ هخليه أغى. فاكرة؟ ولا نسيتي؟ يا رب.